عام 2023 ما فوت فيه حتى حاجة مليحة، فوت فيها غير الموت، حزان، كان حتى حاجة. يعني توفى لك واحد شخص؟ توفى لي زوجي وما عشت معاه بزاف، وما نعقل ما فاتت حتى حاجة 2023 مليح. اثرت عليك هذه الحاجه؟ هذه هي، ايه، mais قلت يلا تنفست وحاله مليحة bon شوية نشوف نعيش، زادت ما كان والو. ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله ربي يرحمه، الله يرحمه. ما نضرش كي 24 كي 23 كي ان شاء الله مستقبل. والله كيف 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 كيف، ان شاء الله يا ربي. نتمنى تفوت bien، تفوت تدخل عليا ان شاء الله بحاجة جديده، حاجة مليحه، حاجة شويه، parce que كرهت la souffrance بزاف. ان شاء الله، j'espère.